اليوم ضربنا الدوام وأخذنا عطلة بكيفنا وطلعنا سفرة. سفرتنا كانت الوحدة من أجمل الحدايق الموجودة بالعراق. أحلى شي بهاي الحديقة إنه هي دايماً فارغة الصبح، وخاصة بأيام الدوام. هاي الحديقة مساحتها 700 دونم، كلها خضار، عبارة عن أرض خضراء. هي متنزه حكومي، الدخولية إلها تكون بسعر رمزي 1000 دينار للشخص البالغ والطفل مجاني. هذا المتنزه بنته الحكومة العراقية وافتتحته عام 1970 ولحد عام 2025 باقي ومحافظ على جماله. المتنزه سياحي بامتياز، بعدة مرافق سياحية، منها البحيرات ومنها حديقة الحيوانات ومنها معرض الزهور أو حديقة الزهور. المكان كلش جميل، لما أشوفه أحس العراق بعده بخير. أتمنى يبقى ويتطور أكثر. لما تحصلون فرصة روحوا زوروه وتمتعوا بجمال بلدكم.